المجرمين ولا اخطر، هذه دعايات، راه ما كاين حتى شي حاجه. غتدخل الحبس غتضرب الشيفون بحالك بحال خوتك. كنعرفك كطيب لواحد الناس اللي زايدين عليك. بزاف ديال السجناء، فهمتي، دوزوا معنا الحبس وما تيقولوش شي حاجة واقعيه. حتى واحد ما حاكم شي حاجه. اي سجين تيدخل الحبس كيدخل النهار الاول بوجادي. كاينين واحد المناطق في الحبس تيكونوا فيهم عصابات. تقدر تدخل راجل الحبس وتقدر تولي في نفس الوقت من بعد راجل كتولي امراه. واحد الوقت كان بنادم تيدخل دري زوين كيبيعوا فيه ويشريو. رشيد، انت بحكم سجين سابق، شنو كيوقع وسط الحبس؟ شي حاجة كتوقع وسط الحبس ما تيقولوهاش هاد الناس اللي تنشوفهم في اليوتيوب. بزاف ديال السجناء، فهمتي، دوزوا معنا الحبس وما تيقولوش شي حاجة واقعيه. بحال قلتي دابا واحد السيد تيقول لهم انا كنت في الحبس كان بزناز، كندير، كنفعال، فهمتي، يعني بحال حاكم ديك البلاصه. يعني كيبقاو يفتخروا. كيفتخروا بان انت حاكم، ولكن انت ما حاكم والو. النهار اللي غتدخل السجن اول مرة غتدخل غتمشي لواحد البلاصة اللي معروفة سميتها لبواجده. دابا شحال من واحد تيقول لهم انا دوزت في واحد البلاصة ودوز، يعني دوزت، حيت كاينين واحد المناطق في الحبس تيكونوا فيهم عصابات، يعني صعيب باش تدخل عند دوك الناس، مخلطه فيها بحال تنقول لك فيها فاسه، فيها مكانسه، فيها ولاد سيدي قاسم. كل بيت. كل بلاصة وفيها كل ناس يعني ما غنقولوا السلاويين هما ولاد سيدي قاسم، ولا غنقولوا الرباطيين هما ولاد مكناس، ولا الرباطيين هما ولاد قنيطره. دابا كيما تيقولوا شي سجناء ولاد قنيطره، ولاد الرباط، ولاد السلا، تيقولوا حنا كنا في الحبس حاكمين، يعني تنقولوا حنا بالطريقة ديالنا حاكمين ديك البلاصة، حاكمين الكروه. يعني يعني ما كاينش شي واحد حاكم. حتى واحد ما حاكم شي حاجه. اي سجين تيدخل الحبس كيدخل النهار الاول بوجادي، كيطلع لل chambre ملي كيتفيكتا، كنقولوا حنا ال affectage، كطلع كتفيكتا، كيجي مسؤول موظف كنسميوه حنا مربي، ما كنقولوش ليه chef quartier، ان هذاك الانسان عارفينه كانه مربي. انت كتقول بان ذاك الموظف بحال شاريه بحال هذاك الشيء، ما كاينش. الموظف اللي نازيه راه باين نازيه، ولكن اللي باين كياخذ من عندك وكياخذ ماشي من عندك، كياخذ من عند هذا ومن عند هذا. وباش تجي انت سجين دخلتي بوجادي النهار الاول وما عرفتيش الحبس وداوك لواحد الحبس اللي ما كتعرف فيه لا امك لا باك لا عائلتك، وكتقول لهم انا كنت كندير، ما كنتي كدير حتى شي حاجة. دابا شحال من واحد كنشوفو كيهضر في هذا اليوتيوب وكيقول انا دوزت الحبس، وهذا تيمعني على شي واحد دار معاه واحد شوية د الحبس. وهاد الحباس اللي هضروا عليهم بزاف، شحال من واحد كلا قتله من عند مسؤولين وتهز transfert لبلاصه اخرى، وكلا قتله وتهز لبلاصه اخرى وكلا قتله، وباقي اللي حد الان تيقول انا كنت شنو كنتي كتضرب الشيفون. كنعرفك غتدخل الحبس غتضرب الشيفون بحالك بحال خوتك. كنعرفك كطيب لواحد الناس اللي زايدين عليك، واحد الناس في الحبس معروفين زايدين، هذوك تنعرفوهم الاباطير. هاد المخدرات ما تيبينوش وجههم في اليوتيوب، ما تيشوفوهمش الناس هذوك الاباطيره. واخا انا ما خاصنيش نسمي منهم ولاد الناظور، ولاد تطوان، ولاد الحسيمه، ولاد القصر الكبير، يعني معروفين اباطيره ديال المخدرات. يعني نقدروا نقولوا الحبس طبقات. الحبس طبقات، ولكن هادو اللي تنهضر عليهم هاد الاباطيره تيخافوا منهم المسؤولين. هادو هما الاباطيره اللي شفت انا في الحبس. اما واحد مسكين ما عنده تا ما ياكل هنايا في سلا ولا في الرباط ولا في قنيطره ولا في كازا، ما عنده تا ما ياكل، وتيقول لهم انا كنت داير وكنت حاكم وكنت وكنت وكنت. ما كنتي تلعب. الا كنتي قول لهم نهار دخلتي النهار الاول، نهار دخلتي الحبس، قول لهم شنو كنتي كدير، حيت كاينين ناس اخرين زايدين عليك، فهمتي. كاينين اللي كيبيعوا داك الشيء ماشي في الحبس، تيبيعوا داك الشيء برا وتيجيهم مرزقهم داخل السجون وكيعيشوا ملوك في الحبس. ومديرين كانوا في الحبس هما اللي يعني عاشوا مع دوك الناس، عاشوا مع دوك الاباطيره، داروا منهم ديور، داروا منهم فيلات. علاش؟ دوك الناس ما عندهم ما يديروا، بحال قلتي ما عندهم ما يديروا بالفلوس، ما عندهم ما يديروا بشي حاجة سميتها الفلوس. تيجي موظف تيعطي هاك شنو بغيتي، هاك شنو حبيتي، هاك موظف تيولي تسخر للسجين. ولكن راه ما تيتسخرش السجين نقولوا ولد سلا ولا ولد الرباط ولا ولد، لا، تيتسخر الاباطره ديال الناظور وديال تطوان ديال الحسيمه وزيد وزيد، راه بزاف ديال الاباطره معروفين، ومنهم واحد راه معروف يعني تهدى شحال هادي، داك اخر شده غيضرب فيها 10 سنين وغتمشي ليه الممتلكات ديالو الى اخره. بزاف ديال الحوايج مشى، وما عمرو هضر في اليوتيوب وما عمرو قال راني كنت حاكم ولا كنت حاكم ولا، يلا حاكم في راسو فقط، حيت الحبس ما فيهش شي حاجة سميتها غتحكم ولا غتقول كنت داير، كنت تنخلع ولا كنت. هادو كاملين اللي كيطلقوا اخطر المجرمين ولا اخطر، هادي عايات، راه ما كاين حتى شي حاجة، ما كاينش شي واحد اخطر من شي واحد سوى اللي خلقنا، هو اللي كاين، من غيره راه ما كاين حتى شي واحد. والرجال كاين اللي تيدخل راجل، فهمتي، تيدخل راجل الحبس. ربما نقول لك بحال قلتي هاد البراد داتاي انت صاحبي، ونقدر نتغامز انا وواحد اخر صاحبي ونشدو نديرو لك كينه يعني منوم غتنعس. تقدر تدخل راجل الحبس وتقدر تولي في نفس الوقت من بعد راجل كتولي امراة، ولكن من بعد داكشي كتولي انت انتقامي، كتولي انت تخرج من الحبس كتولي داكشي اللي دار لك وسط الحبس كتولي ديرو على برا. تقدر ترجع بجريمة اكثر من ديك الجريمة اللي داروا لك وسط الحبس، ولكن ما كاينينش شي مسؤولين اللي غيقولوا علاش هذا دار ليه ولا داروا ليه ولا داروا. المسؤولين ما كاينينش. الموظفة ديال الحبس واحد الوقت ما كانوش يسولوا علاش تغتصب هاد الدري ولا علاش، حضي راسك، كانوا تيقولوا لك حضي راسك، دخلتي للحبس قد براسك، ما قديتيش دبر راسك. هذه هي، فهمت. واحد الوقت كان بنادم تيدخل دري زوين كيبيعوا فيه ويشريو، داك الدري صيفطو عندي للبيت، وفعلا تيصيفطوا لعندو للبيت. علاش؟ باش يردوا داك الدري، دوك الحباسه باش يردوا كانه دريه معاهم. علاش؟ حيت تيكون زويون وكتكون الصورة ديالو زويونه، كيوليو يستعملوه كدريه، وهو ما تيكونش عارف هذا الشيء راه غيوقع ليه. الموظف تيقول له صافي غير سير لذاك البيت راه فيه ناس زوينين، هو راه ما عارفش فيه ناس مكاريب وفيه ناس حقاده وفيه ناس فيهم بزاف ديال الفعايل. تيولي داك الدري ضحية ديال 24 سجين ولا 30 سجين، تيولي ضحية ديالو، تيولي من هذا لهذا، فهمتي، تيولي ضحية من هذا لهذا. وهذا هو اللي بغيت. الا جينا نهضروا على هذا الشيء بزاف قصة طويلة. هادشي اللي تيوقع صراحة خطير، يعني ما كاين خاطر شكون اللي غيبحث في هذا الشيء؟ وشكون؟ حتى واحد ما كينعس حداك. يعني موظف راه هو كاين ولكن راه بحال ما كاينش، مسؤول راه كاين بحال ما كاينش. ما تسوى حتى لعبه، اي واحد يتكرفص عليك، اي واحد يتعدى عليك، اي واحد يدي لك رزقك واخا تكون ما نعرف شكون، اي واحد. وبالاخص واحد الطبقات تيسميوهم في الحبس، فهمتي، الطبقة اللي ما عندها ما تاكل، كتاكل عباد الله رزقها وانت كتشوف، ولا هضرتي معاه يقدر يضربك، يقدر يخسرك، يقدر بزاف د الحوايج. علاش؟ ما كاينش اللي غينقذك منهم. كانت الحقره عند كانت الحقره بزاف، مازال دابا تنقولوا دابا راه شويه، دابا راه حيدات داكشي ملي دخلت خوصاصه ودخلت بزاف ديال الحوايج، حيدوا داكشي الا اللي بغى. دابا اللي بغى، اللي فيه شي حاجة راه بإرادتهم، يعني ما غيجيش بنادم دابا ولا داكشي بالخاطر ديال شي واحد ما. انت راه شي شحال من الحبس دابا؟ تقريبا 21 سنه. 21 سنه. 21 سنه. شنو دير راشد؟ هم؟ شنو كان تيدير راشد؟ وانا قلت لك واحد الحاجه، انا ما كنت كندير حتى شي حاجه. انا اصلا شي شدات مشيت مظلوم، ما درت فيهم لا بيدي لا برجلي، وباقي لدابا. هذا هو اللي بغيت نهضر عليه. شي حاجة ما كنتش كنديرها، كانوا بحال قلت شي انا مصاحب مع فلان، ولكن فلان انا ما تيجلسش معايا ولا ما تيريحش معايا. فين ما تيشدوا شي واحد من هادو اللي كانوا صحابي تيقولوا للبوليس بحال قلتي بالعنف، حيت ما كانش راه واحد الوقيته البوليس راه تيشدوا بنادم تيفصلوه، تيبدا يقول شكون كان معاك، كان معايا هذا، كان، واخا انت ما داير حتى شي حاجة كتم غادي للحبس. ولو كتهضر على راسك ملي كيجروك معاه صافي وليتي معاه، كتاخذ واحد العدد الحبس وانت ما داير حتى شي حاجه. باقا لحد الان باقا هذه القضية ديال. غنديك معايا نهار نكون غادي نديك معايا. دابا في اي حاجه، دابا انت راه ما كتبيع لا ممنوعات، ما كتبيع لا مخدرات، ما كيجي واحد ما كتعرفو ما والو كيقولوا له شريتي، منين جبتي هادي؟ تيديرها، تيخمم، تيفكر، تيقول واحد السيد فايت مدوز معايا الحبس، خاصني نجرو معايا. حيت ماشي مرة ولا جوج مشيت في هذه الحالة هذه، انا ما داير حتى شي حاجه، حتى كيجيو عندي البوليس: نوض، مالك؟ خلى لك فلان. انا داك الشيء صافي ساليت منه شحال هادي، راجل شي 16 سنه، وباقي تيقولوا لي زيد، راه فلان قال لنا تدير وتدير. لا، انا بغيت اي حاجة وحده، جيو لقاوني تندير، خاصكم تلقاوني شاد كنبيع، شاد ولا تثبت عليك. اه، تثبت عليا ولا تلقاوني حاط داك الشيء، حيت اللي تيبيع راه كتلقاو عنده فلوس، كتلقاو عنده ممنوعات، كتلقاو عنده بزاف د الحوايج. ماشي كتجي عندي، كتدخل عندي، ما كتلقى عندي حتى شي حاجه، وكتقول لي زيد راه فلان، زيد راه فلان اللي خلاها ليك، وانا لا علاقة مع داك فلان. هذاك فلان دواز معايا الحبس مده، ودابا راه كاينين بنادم غير كتعادى معاه، غير كتسبو ولا كتناقر معاه، كتسبو ولا كتعايرو، شنو كيدير؟ كيخليك. نهار اللي كيدير هو شي زبله، تيقولوا للبوليس: منين جبتي هادي؟ تيقولوا من عند فلان. علاش؟ كتبقى واحد الحقد، كتبقى واحد العداوة شاده بان هذاك السيد دار معايا ودار معايا ودار معايا. هذاك اللي واخد الحبس كموضه، هادو هما اللي قلت لك تيتكرفصوا عليهم داخل السجون. دابا هذاك اللي تيعجبو الحبس، علاش؟ تيكون ما مدوزش الحبس بحال قلتي كراجل، تيكون يتعانق مع هذا، يتباوس مع هذا، يتلاعب هذا، يعني عنده داك الحبس كتجي بحال راه داخل الحي النساء، فهمتي؟ هو راه راجل، ملي تيدخل الحبس تيلقى جوج دراري متشددين، فيهم داك الشيء اللي ما غنعرفش نقولوا لك انا، كتكون فيهم واحد، تيبداو بيناتهم بحال الدريات، كيبانوا لك بحال الدريات، كيلبسوا حوايج العيالات، كيشطحوا. وسط الحبس. وسط الحبس كيشطحوا، هذا كيشطح لهذا، هذا فهمتي؟ كتولي واحد علاش تشوفي بنادم داخل خارج تيعجبو داك ال système، كيقول هاد العالم زوين، واخا ما كايناش الماكله، ما كاينش شي حاجة زوينه، كيقول هو اللهم هنايا عندي مع من نلعب وعندي مع من، حيت برا ما نظنش انا داك الدري غيخرج وغي يتصاحب مع بنت، ما تجيش ديك الفكره. تيقول نتصاحب، حيت كاينين واحد النوع ديال الحباسه كيتصاحب مع ولد، ما كيتصاحبش مع بنت، كيقول نبقى معاشر انا وهاد الولد هذا، هو فيه بحال قلتي كلشي، هو وياه، يعني راه بجوج متخالطين مخلطين في داك الشيء اللي تيديروا بجوج، فهمت؟ هذه هي علاش بنادم داخل خارج الحبس. اما اللي نفسه حارة وراجل وكذا، راه نهار ديال ال commissariat راه تيقول صافي نموت ولا هاد العذاب. بنادم تيبغي، تيقول هانيه في ال commissariat تيضحك، في الجيور كيضحك، في المحكمة كيضحك، عادي عنده. انت كتبكي وهو كيضحك، كتقول شوف مال هذا، ولكن هذاك عايش عيشه اخرى تا مع اللي مربينه، ماشي عيشه ديال، ماشي عيشه، مولف واحد ال système، تيضحك معاه، مولف. وهما كاينين واحد الطبقة مولفين، عندهم هذا الشيء عادي. بحال برا تيقول لك هو عنده الربح يكون في الحبس وما يكونش برا. علاش؟ تيعيش في الحبس، تيعيش حياته احسن من معزز مكرم في الحبس، واكل شارب من عند عباد الله، ضحك مع هذا، ينعس حدا هذا، ينعس حدا هذا، عادي، يمشي عند الاخر. لا ما عندوش، انت عارفه بلا ما نقول لك شنو غيدير مع هذاك باش يدبر عليه، باش يعطيه ما ياكل، باش يعطيه. هذه بحال تنفهمك بواحد الطريقه، بحال شي بنت خرجت غتدبر على راسها، مقاوده عليها، يعني راه اللي لقاتو غادا. بحال هكا. كاينين واحد النوع ديال الدراري تنشوف فيهم حتى هو خارج، يعني في الحبس خارج، تيخرج من هذا البيت يدخل لهذا البيت باش يدبر من عند هذا ويدبر من عند هذا ويدبر من عند هذا، وعايش، تيحس براسو هو عايش. وكل شي دابا الحباسه تيعرفوا هذاك راه فيه واحد الطبيعة خايبه، تيبقى يدور من حافظينه، ماشي واحد ماشي جوج، راه هما بكثره، يدخل عند هذا، يخرج من عند هذا، الاخر صاحبه، وهما هكاك، وفي العشية تيتجمعوا عاوتاني بيناتهم في بيت واحد، سمعتي؟ بيت، وهذيك راه الله يعفو عليهم. هادشي اللي غنقول لك. شنو الرسالة ديالك او النصيحة ديالك بحكم التجربة ديال الشباب اللي طالعين دابا؟ وهاد الشباب هادو تيبانوا ليا الاغلبيه، فهمتي؟ الاغلبية غير غيضيعوا الحياة ديالهم، حيت الاغلبية كاين اللي مو باه بحال قلتي مفتخرين بولدها. دابا شحال من وحده كتفتخر، كنشوفها كتفتخر بولدي، يعني غيطلع راجل. شنو هي معنى راجل؟ زعما يطلع تيضرب ويطلع كيدابز ويطلع كيتصادع ويطلع، ولكن هي راه ما كتشوفش المصير ديال داك الولد شنو غيولي في الاخر. اليوم عنده 20 سنه، غدا كتولي عنده 30 سنه، كتولي تشوف ولدها ضاع، كتقول وفي الاول بديتي معاه انت بديك سير ضربك هذا ضربوه، هز ضرب هذا ضرب هذا، عطي لهذا، ولكن المصير ديالو في الاخر هذا الولد هذا مسكين كيندم، ملي كيحس بالندم كيلقى فات الفوت. وكاين اللي كيموتوا والديه وكيخليوه ما كيبقى عارف ما يدير. هذوك الوالدين اللي دسروه كيمشيو عند الله وتيخليوه بوحدو مشرد، بوحدو دالع. كاين اللي تيبات في الزنقه، شحال من واحد انا تنشوفو بوالديه هو مسكين كيبات، مشى والديه ولا كيبات في الزنقه. فين هي ديك القباحه؟ فين هي ديك داكشي ما كي ولكن فين بالنسبة لسلا، فهمتي، سلا وما جاورها ممكن شي والدين كيربيو، كتهضري معاه كتقول لك عندي الرجال، يعني ما معنى عندي الرجال؟ عندي الفراعنه. وهاد فرعون شحال قدو غيبقى حاكم في هاد البلاصه؟ راه واحد النهار حتى هو مسكين يا غيموت يا غيغرق في الحبس، جوج الحوايج، يا غيموت يا غيغرق في الحبس. هذا هو المصير ديال هاد الولد اللي كتفتخر به هاد المراة ولا هاد الراجل. مازال كاينين شي ناس نشوفهم عروبيه مازال تيعلموا ولادهم البيع والشراء، ولا تيقريوهم، ولا تيدخلوهم للكره، ولا تيدخلوهم الرياضه. ماشي غندخل ولدي نعطيه سيف ونقول له هاك سير تضارب، سير ضرب هذا، سير اللي دار ليك دير له، لا. وفي الاخر كيوليو يجيو يطلبوا السماحه. ملي كيضرب ولده شي واحد كتم جاية الله يسامح الله يسامح الله يسامح، وكيحطوا الباطل على عباد الله، دار لنا فلان دار لنا فلان، هما داير لهم حتى واحد. هما تيظلموا وتيلصقوها في الناس، تيضربوا ولاد الناس وتيلصقوها حتى فلان فلان مضروب، وتيقولوا لهم لا راه حتى هو ضرب، باش ضرب؟ والسيد مسكين كله مكزور وتيقولوا لهم ضرب باش ضرب. يعني راه ما كاين حتى شي حاجة اللي.